السلام عليكم، صحة عيدكم، كل عام وانتم بخير، ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم حبيت نعطي لكم برك الاجواء تاع العيد هنا عندنا. كما راكم تشوفوا الكاطو اللي داروا. نبداو بالسلطان الصينية كما يقولوا له. شوف، عندنا هنايا هذا مقرود الغرس، مقرود الكوشة، مخدوم في طايف في ال moule العجيب هذاك. وهذا مقرود السنيوه بلاصة البقلاوه، يعني هو ما يجيش كي البقلاوه، mais درناها المرة هذه، هو اسمه درنا هذا الاخر. هذا تاني تاع الدودة هذا، كما يقولوا راهو tendance الخطرة هذه بالاخر. كاين صابلي خدام هكذا، وكاين هذاك تاني. كاين عندنا واحد الدبانه. المهم كيما نجي نصور لازمها تحضر هي، يعني سما نكونوا متفاهمين، ماشي الحالة يعني ماشي نقية ولا حاجه، بصح لازم هذيك الدبانه لازمها تحضر، تكون ما كاش، mais كي نجي نصور لازمها تحضر هكذا، تفسد ليا الصوت، parce que هكذا دبانه تاع مفسدة الحفلات كما يقولوا. المهم هذه هي اجواءنا لنهار العيد. ما تنساوناش بالدعم، j'aime، partage، subscribe يا جماعة، كاينه السامرة معاكم. هادو مشريين بالبياسه، ماشي كاين عندي service، mais حطيناه هنا هكذا مشريين بالبياسه. هادو وحدين، هادو وحدين، هادي وحدها، هذاك الاخر وحدو بيه هذه السكريه تاعو. المهم هذه هي اجواء العيد. المهم نوصيكم برك التسامح، الناس تسامح بعضها ودعيو لبعضاكم بالخير، وصدقوني المسامح كريم. هذا واش نقول لكم، ماشي زعما الانسان كي يكون، الانسان زعما كي يتحاشم ولا زعما يغضب على الناس ولا حاجة، راح ينال حاجة ما عنده ما ينال، يربح لها تاع ربي وخلاص. هذا واش نقول لكم. المهم بقاو على خير وتهلاو في رواحكم، وشكرا على المتابعة.